في ظروف المباشرة كما قاعد تشوف، عاد انقطاع التيار الكهربائي لنا في الملعب الاولمبي مولاي عبد الله في الرباط، مشاكل بالجملة قبل انطلاق المباراه. الملعب زاد كيف كيف، خلينا نحكي لكم عليه بسرعة عادل. ملعب صغير، معناتها ما فيش فضاء، تدخل من الشارع تلقى روحك طول في ال gradins، حتى باش تلقى بلاصة يتخبى فيها الجماهير ماهيش موجوده. كيف كيف بالنسبة للصحفيين، bon لنا salle de conférence كما تراو الضوء مقصوص علينا، ونخدموا بطرق نتاعنا الشخصية اللي قاعدين نحاولوا نتعاملوا معاها. برشا حاجات en retard بالنسبة لل tout ce qui est logistique بالنسبة للمباراة اليوم عادل، اللي خلتنا peut-être حتى في ظروف العمل peut-être برشا صحفيين ما همش يخدموا في ظروف طيبة ولا مرتاحين. ما نحكيلكش على مشاكل لوجستية من اللي بدات كان اليوم في المغرب من تنقلات الصحفيين وغيره من برشا حاجات قاعد يتعرض لها الطواقم الاعلامية اللي في العمل في المغرب. نفس الشيء بالنسبة للجماهير، الجماهير مع تجربه التذاكر اللي موجودة كان على l'application ولا الموقع افكون تيكت، قاعد يعمل في برشا مشاكل، يخلق برشا مشاكل. جماهيرنا اللي يلقاو رواحهم مثلا كي يقص ticket ويلقى فيها blocage، ما يلقاش مع شكون باش يتواصل، يقولوا له كلم ال support على l'application. ما فماش des ventes billets هنا في des guichets في الملاعب. مثلا الناس اللي جات وما عندهاش les tickets ولا صايرة مشكل مع l'application نتاعها ما تنجمش تدخل للمباراه. صعوبات كبيرة قاعدين يتعرضوا لها اليوم الناس، peut-être الجماهير والا حتى الصحفيين اليوم في التعامل في كاس افريقيا. على كل، كما قلنا الملعب زاد نوصف لك الملعب من داخل. الملعب قاعدين تشوفوا فيه هو annexe نتاع الملعب الكبير والمركب مولاي عبد الله اللي يهز 69500. هذا ملعب يهز 18 ولا 19000. Terrain كله عريان تقريبا، معناتها حتى الجماهير فما partie تخبيو فيها جماهير توانسة مخبيه ومحميه فيها gradins مسقف، بقية الملعب كله عريان. على ذاك ما نشوفوا عدد كبير نتاع الجماهير حاضره. بالنسبة للتوانسه كيف كيف كما قلت، برشا des difficultés لقاوها على المواقع باش يقطعوا التذاكر، وشفت برشا ناس وعيناهم لبرا طالبين تذاكر في الجيشيات، قالوا لهم اعطيونا التذاكر في الجيشيات خلينا ندخلوا ونقصوا، لكن المشكلة في النقطة هذيا.